بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. نبدأ الفيديو إن شاء الله. شوفوا خاوتنا، كاينة couple mâle و femelle مباقيين، femelle مباقية 2021 وال mâle 2022، الله يبارك، هم جايين قاع الوجادة راهم ما شاء الله. هايدا خاوتنا اللي طالب عليه يتصل خاوتنا. هاي لكم باقي ال mâle 2022 الله يبارك فيه، شو فيه ما شاء الله. وال femelle 2021 هايدا خاوتنا. هاي لك، هاي لك، شوف الله يبارك. هاي تروح للعش، هاي تحوس تخدم الله يبارك، تحوس على ال calme شوية وتخليهم هايدا كيما راهم. اللي طالب عليهم بحالو بال cage complet، هايدا complet كيما راح يديها directement مولاها ان شاء الله. ربي يبارك ان شاء الله. نزيدو نروحو خاوتنا، هماك femelle ات راهم واجدين مولفين يخدموا في ال cage. هاي femelle تخدم في ال cage الله يبارك ما شاء الله عليا. ما شاء الله هي مازال ما عاد خدمت وشنو راها راتبه في ال cage، برك مازال ما عاد خدمت خاوتنا. femelle وشنو راها مروزيه الله يبارك راتبه. ما شاء الله راهي واجدة. نزيد نهضر معكم هذه ال couple الله يبارك. كاين هذا ال mâle شغل تواسى شوية فوسمي هيدا بصح، ولكن فيه شو شباب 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 الله يبارك، فيه كلام يعني ما شاء الله ما شاء الله. اللي طالب عليه الرجليه في السومه من اخر. وهاي femelle ثاني راها شوية مرهيه في الحقيقة حتى روزات وراها شوية دوك. هيدا حبيبنا. المهم هاي لي couple ما شاء الله، هذه اللي طالب عليه يعيط ما شاء الله الله يبارك. هيدا خونا هاي. المهم هيدا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكاينة هذه ال femelle ثاني هاي اللي وراها الله يبارك، هذه خادمة وكل حاجة. خادمة في ال cage. وشنو خرجوا لها البيض à blanc، خرجوا لها عام اللي فات à blanc، والسنة راها جاية الله يبارك. هاي تباطاي مع المقنين، هاي تباطاي ما شاء الله. هاي كي تحطها مثلا دوك نسيوها، شوفوا نحطوها مع مقنين دوك نشوفوا خاوتنا، شوفوا مع هذا إلا كان جاي عليها. هذا مازال ما عاد وجد دوك نوريكم. هاوليك شوفوا كيفاش تبطاي معاه ان شاء الله باذن الله. شوفوا الله يبارك. ياك الله يبارك femelle يعني راها شوف كيفاش ترتب ما شاء الله. كي تحطها قدام المقنين ال mâle. زيد تشوف هنا نديروها مع ال mâle هذا. شوفوا ان شاء الله يبارك. الله يبارك هذه femelle راها واجدة الله يبارك. هاوليك mâle يغني راه شوف الله يبارك، شوف ما شاء الله. هاوليك الله يبارك فيه راه في الوجادة ما شاء الله، مقنين فيه الكلام فيه شو الله يبارك. شوفوا خاوتي نقربوا شوية باش تشوفوا بالكاميرا مليح، مقنين الله يبارك. هذا شارمي الله يبارك، غير ما بدا يشارمي عنده يا ربي سمعنا الله يبارك ما شاء الله. شوف الله يبارك هذا شنو كنديروا له ال femelle. شوف هاو يحوس يبطي عليها هنا شوف هذا يعني مقنين شبع فيه شو الله يبارك ما شاء الله، اللي يديه ما يندمش هذا فيه شو الله يبارك ما شاء الله ما يندمش عليه. صح شنو راني نصور معليش هي البرودة شوية عليها ما كون في السخانة راهم الله يبارك. الله يبارك عليك. زيدوا نروحوا لهذا ثاني عليك الله يبارك. هذا كاع ما شاء الله خاوتنا اللي طالب عليه مرحبا به، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.